أمين عدلي يحذف صوره مع المنتخب المغربي من انستغرام. قبل المرور للتفاصيل لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتكون أول من يتوصل بكل جديد رياضي. أثار النجم المغربي أمين عدلي الجدل بعد إقدامه على حذف جميع صوره من حسابه على انستغرام، تاركا مقطع فيديو واحد فقط له مع ناديه السابق تولوز. وقام عدلي بحذف جميع صوره مع المنتخب الوطني المغربي باير ليفركوزن، حيث لم يعرف سبب هذا التصرف والذي تزامن مع خيبة أمل المنتخب المغربي في كأس أفريقيا 2023. وظهر أمين عدلي متأثرا بشكل كبير بعد خروج المنتخب من البطولة. ومن المحتمل أن يكون حساب عدلي قد تعرض للاختراق أو أن يكون قد واجه مشكلة تقنية، هذا ولم يصدر أي تعليق من أمين عدلي أو فريقه حول هذا الأمر. مشاكل انضباطية تبعد لاعبا بارزا عن مفكرة الركراكي. يستعد الناخب الوطني وليد الركراكي للقيام بجولة ستقوده إلى مجموعة من الملاعب الأوروبية لمتابعة بعض اللاعبين قبل إعداد لائحة المنتخب المغربي لمعسكر شهر مارس. ومن ضمن الأسماء التي كان وليد الركراكي ينوي متابعتها اللاعب ريان مايي مهاجم نادي ستوك سيتي الإنجليزي الذي يمارس في دور الدرجة الثانية، غير أن استبعاد اللاعب من الفريق الأول جعل الناخب الوطني يصرف عنه النظر. واستبعد مدرب ستوك سيتي اللاعب ماي والحقه بفريق أقل من 21 سنة بسبب حدوث مشادات كلامية بينهما بعد مباراة ساندرلاند، ويواصل غيابه للأسبوع الثالث على التوالي. وكان ماي من ضمن الأسماء التي برزت بقوة رفقة المنتخب المغربي في تصفية كأس العالم 22 في عهد الناخب السابق خليلوزيتش، وشكل ثنائية جيدة مع أيوب الكعبي قبل أن يتم إبعاد اللاعبين معا عن مونديال قطر من قبل وليد الركراكي. توخيل يزكي موقف وليد الركراكي بشأن نصير مزراوي. يتجه الألماني توماس توخيل مدرب نادي بايرن ميونخ الألماني لكرة القدم إلى الاعتماد على الدولي المغربي نصير مزراوي كظهير أيسر في مباراة باير ليفركوزن برسم الجولة 21 من منافسات البوندسليغا. وكشفت صحيفة بيلد الألمانية تفاصيل الحصة التدريبية للنادي البافاري التي سجلت اعتماد توخيل على مزراوي كظهير أيسر، وطالبه باللعب في المركز الدفاعي الأيسر واحترام تعليماته من أجل اشتراكه أمام باير ليفركوزن. وجاءت قناعة توخيل بالزج بمزراوي في الرواق الدفاعي الأيسر للباير بعد أن تابع مبارياته مع المنتخب المغربي، وإصرار الناخب الوطني وليد على وضعه يسارا بحكم وجود زميله ومواطنه حكيمي في الجهة اليمنى، فضلا عن نجاح مزراوي في تقمص العديد من الأدوار سواء على مستوى خط الدفاع أو خط الوسط. مدرب المنتخب الإسباني يعود للحديث عن انضمام إبراهيم دياز للفريق. قبل المرور للتفاصيل لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتكون أول من يتوصل بكل جديد رياضي. فتح لويس دي لافوينتي مدرب المنتخب الإسباني الباب أمام انضمام إبراهيم دياز لاعب ريال مدريد إلى صفوف لاروخا في معسكر شهر مارس المقبل. وذكر دي لافوينتي أنه منفتح على ضم أسماء جديدة إلى المنتخب بما في ذلك دياز الذي لعب في جميع فئات المنتخب الإسباني بما في ذلك الفريق الأول. وقال في هذا الصدد بالحرف منفتحون على ضم أسماء جديدة. أوضح دي لافوينتي أن الدعوة للمنتخب ليست هدايا أو تنازلات بل هي الخيارات التي يكسبها اللاعبون في الملعب. يذكر أن دياز لعب في صفوف المنتخب الإسباني في جميع الفئات بما في ذلك الفريق الأول، حيث ظهر لأول مرة على مقاعد البدلاء ضد ليتوانيا.